طميعة طميعة، لما بتحكي نص الناس ببلاش. اهلا. مرحبا، كيفك؟ تفضلوا. نحن مندوبين من وزارة الصحة، إذا بتريد بدنا نشوف الحكيمة لأنه عم بيوصل عليها كتير شكاوى. هي موجودة شي؟ انتوا شو بدكم مني؟ أنا في علي شكاوي؟ لا انتوا أكيد جنيتوا. حكيمة فيك تهدي شوي، نحن جايين نحكي بس. كيف يعني جايين بس نحكي؟ ليكون هلا كنتوا عم بتخبروه انه انا علي الشكوى، ليك انا اخر وحده بهالبلد ممكن تتقدم ضد الشكاوي. دكتور إذا بتريدي أنت هيك عم تهينينا، ما بيصير. لا والله لا بيصير ونص، ولو سمحتوا اطلعوا لبرا. روي طلعوا لبرا. دكتور ما بيصير هيك. ألما حبيبتي روقي شوي. لا ما بدي روق، هذا اللي كان ناقصني والله. أنا ما قلت لك طلعوا لبرا؟ إذا ما بدك ترد علي احمل حالك وانقلع أنت كمان. بس هيدا اللي عم تعمليه ما رح يوصلك لمطرح أبداً. لا عن جد؟ شو بدكم تعملوا؟ بدكم تسكروا العيادة؟ يلا يلا سكروها، أنا ما بقى أسكت بنوم. كرمال شوية fake accounts صار اسمهم شكاوي. خلصنا نلعوا. مشان الله تروقي شوي، حرام اللي عم تعمليه بحالك. ما فيك تحلي شيء وانت معصبة بهالطريقة. خلينا نروح. خلاص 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 ما بدي اروح لمحل. انت ليه عم تعملي هيك؟ زعلتي مني كروي وبدك تزعليني الي كمان؟ خلاص بقى خلاص تركيني بحالي خلاص. انا رايحة على بيتي، تنباع بالعزل عيادة اللي فيها اللي فيها.